مستجد الاغنيه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. اسماعيل الركراك، عضو في جمعية قدماء واصدقاء ثانوية سعد العالي شقرون. اليوم جينا وقفنا مع هاد الناس هادو هنايا، درنا معاهم وقفه احتجاجية على هاد الزبل اللي كان هنايا. وكما كتشوفوا انتم هما حيدوا الزبل، ولكن واخا حيدوه ما حيدوش بالطريقة المثلى. انتم كتشوفوا الروات والبغوله وداك الشيء كانوا كيجيو هنا بحال اللي كيجيو يرعاو، والحمد لله والناس كامل متضررين هنايا، لا المحلات التجارية لا الناس المارين. وحنا كنطلبوا من السلطات المحلية توقف معنا وتشوف شي حل لهذا المشكل اللي واقع هنايا. حنا كان عندنا مشكل هنا في قدام pharmacie بن سينا، حي جديد الشطر الثاني، وصلنا للحل وحيدنا الطريوات. دابا الشركة كتملص من المسؤولية ديالها، كتقول لك هي كتقوم بالواجب ديالها، وهي ما كتقومش بالواجب ديالها على اكمل وجه. كتجي في الساعة اللي بغات، ما كتقومش بعملية تفتيشيه، ما كتقومش بتجهز الزبل في الوقت ديالو. وحنا كنطلبوا منهم يجيو ويوصلوا معنا لشي حل ويوقفوا معنا، يجلسوا معنا ويتفاوضوا معنا باش نخرجوا، باش المدينة د العرايش تولي كما.